السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم غادي نقدم معكم واحد الرغيفات كيجيو مزيونين تبارك الله، كنتمنى يعجبوكم بالحشوه ديال الخضر وكيجيو لذاذين، وكنتمنى تجربوهم ويعجبوكم. ودابا غادي ندوزو المقادير. البنات عندي هنايا الخضره كيف ما كتشوفوا. عندي البنات جوج بصلات كبارين مطقطقين يعني مشلضين مزيان، وعندي جوج قرعات محكوكين، وعندي جوج جعدات محكوكين، ربع معدنوس، الزيتون شرائح من بعد ما سلقته في الماء، عندي زيتون كحل، عندي تون الزيت، وعندي شعريه صينيه فيرميسيل باكيه صغيره، وعندي الزيت باش نحتاجه، وعندي شويه ديال الزعفران، شويه ديال الخرقوم، ملعقه صغيره ديال السكنجبر، ملعقه صغيره ديال الملح تقريبا، ونسيت الابزار ملعقه صغيره، راس معلقه صغيره ديال الابزار. ودابا غادي ندوزو باش نعملو العجينه ديالنا، نعجنوها نخليوها ترتاح. عندي جوج زلايب ديال الطحين الفرص مغربلين، معلقه صغيره ديال خميره الحلوى، وشويه د ملح وبيض بيضه ولمبه د الماء. بنات انا صافي غادي نضيف الماء دافي، نجمع الخليط ديالي وغادي نضيف عليهم بيض بيضه. انا بيض بيضه بنات حيتاش كنحتاج الصفار باش ندهن به بيضه ديال الرغيفات ديالي عفوا، وكنستعمل بيض بيضه دائما في العجينه ديال هاد الرغيفات، كيجي مزيان، كيجيو مزيونين. ودابا من بعد ما عجنتها وجمعتها كتكون بحال هيدا بنات. غادي ندلكوها شويش، نمسحو سطح العمل، وغادي نجيبو العجينه ديالنا وغادي ندلكوها شويش بحال اللي كتشوفوا، باش نخليوها ترتاح ونوجدو الحشوه ديالنا. طبعا صافي غادي ندهنوها دابا بشويه ديال الزيت، غير شويه قليل من الزيت. غادي نعملوها في شي ميكا، غادي نخليوها ترتاح. دابا غادي ندوزو باش نحضروا الحشوه ديالنا. غنضيفوا كميه ديال الزيت لا باس بها، وغادي نضيفوا جوج بصلات كما كتشوفوا كيفاش مقطعاهم، وغادي نبقاو نحركوهم باش ما تحرقنا شي بصله بحال هذا الشكل. من بعد ما كتصهطنا شويش كنضيفوا عليها جزر يعني خيزو، يعني كنقولوا الجعده، جوج جعدات محكوكين كبارين. وغادي نستمروا، غادي نبقاو نحركوا شويش. من بعد ما كتصاهط مع بعضيتهم عاوتاني كنضيفوا عليهم قرع كما كتشوفوا، وغادي نبقى نحركوا مع بعضيتهم. ودابا غادي نضيف عليهم التوابل ديالنا كاملين، ملح، سكنجبر، الخرقوم، وغادي نضيف ديك راس معلقه ديال الابزار. وفي هذا الاثناء الحشوه ديالنا كتطيب، وكنعمل شعريه في الماء غير طلع معها الغاليه وكنحيدها. في هذا الاثناء الحشوه ديالنا وجدت لنا، وغادي نضيفوا على الحشوه ديالنا الربيع والمعدنوس وغادي نحركوهم. المعدنوس البنات انا كنخليهم هما الاخر، يعني الربيع والمعدنوس بايش كيبقى لي النسمه ديالهم مزيونه. وضيف دابا زيتون مقطع، من بعد ما كان مقطع زيت قطعته شويه. ودابا الشعريه ديالنا هي هذه، من بعد ما يعني ما صفيتها بالماء وداكشي قطعتها بمقص، وغادي نضيفها على الحشوه ديالي اللي وجدت. وغادي نبقاو نحركو كلشي مع بعضيتو. هاد الحشوه بنات كتجي لذيذه تبارك الله، يعني كتخرج كميه مزيانه. ودابا غادي نضيف عليها التون. انا ما كنتش غادي نضيف عليها التون، ولكن قلت نضيف عليها حتى هي كتجي مزيونه، هي غير بالخضر وكتجي رائعه تبارك الله. وغادي نحرك كلشي مع بعضيتو كيف ما كتشوفوا.
صافي البنات، وغادي نخليوها على جنب، وغادي ندوزو للعجينه ديالنا. من بعد ما قسمناهم وغادي نبقاو نقسموهم كويرات صغارين بحال ديال الرغيفات التدوين كيف ما كتشوفوا. العمليه بنات معروفه في الرغايف بويوس، وغنستمر على هذه الكيفيه تنساليو. غادي ندهنوهم بشويه الزويته ونعملوهم في شي صينيه ولا شي بلاطو. انا من بعد ما ساليت غادي ندوز باش نطلقهم، نعملوهم بحال شكل ديال الرغيفات، ندهنو السطح العمل ديالنا بالزيت طبعا، وغنبقاو نطلقو بحال هذا الشكل اللي كتشوفوا. كيف ما كتشوفوا في الفيديو. من بعد كنبقى نجمعها بحال اللي كنعدلوا الرغيفات ديالنا، الرغيفات العاديين. كيف ما كتشوفوا البنات في الفيديو، وغادي نعملوهم على جنب ونستمروا على هذه الكيفيه تنساليو العجين اللي عندنا. بنات هاد العجينه كتجي مزيونه، وداك بيض البيضه انا كنستعمل صفار د البيضه في الاخر، يعني ملي كندهن بهم اللي كندخلو من الفران كنحتاج داك بيض البيضه، ما كنخليهش يضيع، كنضيفو في العجينه كيجي غزال مزيان. وكنجمعوا الرغايف ديالنا كيف ما كتشوفوا طريقه عاديه حتى كنساليوهم كاملين. نزيد معكم وحده. شتي العجينه تبارك الله مطلوقه، كتطلق يعني مزيانه. ودابا من بعد ما ساليت كلشي عندي صفار د البيضه مع شويه الحليب الزيتون شويه ديال الحبه السوداء والزنجلان والحشوه طبعا. دابا غادي ندوز باش نعمر الرغيفات ديالي. غادي نبداو بالاولى غادي نطلقوا الرغيفات بحال الشكل ديال المسيم، بحال الشكل ديال الرغايف العاديين كيف ما كتشوفوا. نطلقوا الرغيفه عاديه وغادي نضيفوا الكميه ديال الحشوه. الكميه كتبقى اختياريه البنات، يمكن تعملوا من غير رفه كبيره ديال الحشوه، المهم الكميه ديال الحشوه تكون لا باس بها في وسط مسيمنه. وغادي نجمعوا الاطراف كيف ما كتشوفوا، كيف ما كتشوفوا في الفيديو. واضح. جيبوا الزيتونه ونعملوها في الوسط كيف هانتوما. نعملوها في اللاطه ديالنا اللي غندخلوهم طيبوهم فيها في الفران. طلقوا الرغيفه كيف ما كتشوفوا. ضيفوا كميه ديال الحشوه. غنجمعوا الاطراف مع بعضيتهم. هانتوما كيف ما كتشوفوا البنات. وغنستمروا على هذه الكيفيه تنساليو الرغيفات ديالنا كاملين. وغادي نجيبوا الزيتونه غادي نعملوها في الوسط، غادي نعملوها في لاطه، وغادي نستمروا على هذه الكيفيه بنات تنساليو الرغيفات ديالنا كاملين. وغادي ندهنوهم بالبيضات، صفار د البيضه عفوا، مع شويه ديال الحليب، قطرات ديال الحليب غادي نساليو. المهم غادي ندهنوا بهم الرغيفات ديالنا. وغادي نرشوا بحبه سوداء اولا اسمها حبه البركه، كل واحد شنو كيسميها، اولا بالسنجلان.
وغادي ندخلهم من الفران. يعني التزيين كيبقى اختياري، يمكن تكتفيو غير ببيضات فقط. وغادي ندخلهم من الفران دابا، وغادي نرجعو طبق التقديم. وحنا يا بنات من بعد ما خرجتو من الفران وعملتهم في طبق التقديم، هانتوما كيف ما كتشوفوا الشكل النهائي ديالهم. كنتمنى يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم، وصدقوني يا بنات راه كيجيو لذاذين بزاف، بحشوه اقتصاديه، حشوه ديال الخضر، وكيجيو غزلان. كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم. تبارك الله خرجوا لي 18 ديال الرغيفات، يعني كيخرجوا كميه لا باس بها، كميه مزيانه، ماشي لا باس بها، مزيانه. وكنتمنى يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. انا كنقرب لكم فيديو باش تشوفوا مزيان كيف كيجيو بنات مزيونين ومورقين وبحشوه اقتصاديه بحال اللي قلت لكم. ودابا غادي نقسم معكم وحده باش تشوفوها من داخل ديالها. بنات ما كيجيوش شي معجنين ولا شي حاجه، كيجيو مزيونين تبارك الله. نوضوا عملوهم البنات، هانتوما كيف ما كتشوفوا. وغادي نقسم معكم وحده دابا. انا بنات من بعد ما قسمتها نتوما كتشوفوا الحشوه كتجي مزيونه، الحشوه اقتصاديه بنات كيف ما كتشوفوا. ما كيجيوش معجنين، بالعكس كيجيو مورقين ومزيونين. وانا مأكده ملي غادي تجربوهم غادي يعجبوكم بنات. انا كنبارطاجي معكم الحاجات اللي كيعجبوني والحاجات اللي كنكون مأكده منهم. وهنايا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كنتمنى يكون عجبكم فيديو ديال اليوم، وغادي نقول لكم بسلامه عليكم، وشكرا بزاف للدعم ديالكم، وشكرا بزاف للمشاهده ديالكم. ولا كان عجبكم فيديو اليوم ما تنساونيش من لايك، واللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك باش تكبرنا العائله ديالنا، باش نزيد نتشجع وننزل فيديوهات جديدين ان شاء الله. وشكرا بزاف للمشاهده مره اخرى. السلام عليكم، الى فيديو القادم ان شاء الله. شكرا بزاف للمشاهده.